السلام عليكم ورحمة الله. اليوم إن شاء الله راح أقدم لكم حركة من حركات بروسلي اللي هي يسموها ضربة ال4 إنج. سميت بضربة ال4 إنج أو اللي هي هاي على البطيء كلش حتى أعلمكم ليش يسموها ضربة ال4 إنج. 4 إنج أي إنج من بعد الخصم أو اتجاه الخصم. ضربة ال4 إنج هي هاي 4 إنج. سميت ال4 إنج لأن بعد الضربة يكون 4 إنج عن القبضة مالتك، okay؟ فتقريبا الإصابة هنا 4 إنج من نهاية الإصبع إلى بداية القبضة، okay؟ هاي الضربة ضربة قوية جدا، اكتشفها بروسلي أو هو أول شخص قام بتنفيذها. هاي الضربة كل ما تتمرن عليها أقوى، كل ما تصير أقوى وأقوى وأقوى وأقوى. هي ضربة دافعة، ضربة مدمرة، كل ما تضيف لها شيء جديد تعطيك شيء جديد. المهم شوف هاي ما قوة الضربة، حتى الزنجير هذا اللي هنا شلعه على كل. بعدين اسوي okay، راح اطبق لكم هاي الضربة، ضربة ال4 إنج على سيراميكا عادية. okay، ارجو ان شاء الله ان تكون واضحة، okay. طبعا ضربة قوية كلش ومدمرة كلش، okay.